السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. النهاردة يا جماعة يوم جديد وفيديو جديد، وجايين لكم بفيديو الحج حماتي الله يعطيها الصحة والعافية طلبت مننا نعمل لها شوية عيش فلاحي، واحنا ما نقدرش نرفض لها طلب خالص. فالنهارده الجمعة اهوت، صلينا الجمعة والحمد لله، وجينا بعد الصلاة عشان نعمل العيش الفلاحي بتاعنا اهوت. ده دقيق اهوت من بتاعنا، دقيق بلدي طبعا، من القمح بتاعنا المصري، مطحون ومنخول وكده يعني. فادي المكونات اهيت دقيق. ده طبعا الكمية حوالي 4 كيلو أو 6 كيلو دقيق. وطبعا هنوريكم طريقة العجين ازاي. واحنا الأول قلنا نرحب بيكم ونقول المقدمة بتاعتنا، ونشكر إخواتنا اللي مشتركين معنا في القناة والقناة بتاعتهم وعايزين منهم المزيد، وان شاء الله هنعمل لكم فيديوهات حلوه قوي. وطبعا العجين يا جماعه والكلام ده والشغل ده هو شغلني، يعني هو دي اصلا المهنه بتاعتي. انا شغال اصلا في مجال المعجنات والمخبوزات والعيش السوري او العيش الشامي، ده كله الشغل ده بتاعي انا، ده مجال شغلي. وطبعا الحاجه ام اسلمه هيت برضه هتقول كلمتين كده معاك. اتفضلي يا حاج. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي، النهاردة معاكم يوم جديد. تعيشوا معانا الأجواء الحلوة الجميلة. رحت عند ست الكل اللي هي أمي، قالت لي تعالي نعمل شوية عيش، نخبز شوية عيش. قلت لها حاضر. فجيت عشان أساعدها، لأن هي ما بتاكلش العيش بتاع الفرن، ما بتاكلش إلا العيش البلدي. وان شاء الله تشوفوا معانا الاجواء الجميله ونشوف هنعمل ايه. يلا بينا. وهنا اهوت معانا الخميره دي، خميره عجين اهي. نحط الصابع ده كله عشان العجين يجي بسرعه. وهنا معانا ميه اهي وحاطه فيها الملح، وهنشوف مع بعض نحطها مع بعض. طبعا المية عادية يا جماعة من الحنفية، لأن الجو حار. الجو أهي. أصلا الحرارة عالية يعني بالطبيعة، فاحنا مش ما فيش مية عادية خالص من الحنفية. كده مش هنكتر مية، نحط كده شوية بشوية كده. ونقول هنبدأ كده ناخد كده بالراحة كده. ونقول بسم الله. بسم الله، توكلنا على الله. لحد ما يلف معانا وتبقى عجينة حلوة. طبعا اللي عنده عجان يعجن على عجان. لأن احنا اللي ما فيش عجان ما فيش هنا ما فيش هنا، لكن احنا عندنا في البيت عندنا بدل العجانة 2 بتوع شغلنا يعني، فاحنا بنعجن على العجانة عادي. كده نحطها لحد ما تبقى عادي، لحد ما الدقيق يلف معانا. نحط بقى ميه بالراحه كده، شوية واحده شوية. واحده. احنا يا جماعة يعني مش هنفتح على طول، شوية شوية هنفصل ونوريكم المراحل كده، ان هي بتاخد وقت كبير. فاحنا هنوريكم مقتطفات من يعني مش كله، عشان ما ياخدش زمن كبير يعني، فاحنا بنقول لكم بالتفصيل. اتفضل يا حاج. وهنا دلوقتي هنبدأ نحط الخميرة بتاعتنا الفورية، العجين قصدي اهوت. والعجين نص عجين كده يعني، قبل هو نص عجين. احنا دوبك عملناه من الدقيق بس. بعد ما لفيناه بالدقيق من الدقيق كده هنحط بقى الخميره ونعجنه برضو عجين كويس. لازم يتعجن كويس عشان
العيش يطلع حلو، ما تبقاش لا جامده ولا مرقه، يعني لا يابسه ولا جامده، تبقى عجينه حلوه معقول عشان العيش يطلع حلو. وهنا اصلا انت كل ما بتخدمي في العجين كويس، بالذات العجين اليدوي ديت، هتيجي تبص تلاقي العجين لوحده بايدك بتسيب لوحدها، ما عادش يبقى يلزق فيها عجين ولا حاجه. ده طبعا ستات البيوت عارفين الكلام ده. لغايه ما تبقى العجينه معاك ناشفه خالص ومفيش فيها ميه ومخدومه كويس. ودي طبعا احنا هنوريكم كل حاجه اهي على الطبيعة، زي ما احنا بنقول، وبنقول دايما الصورة بألف كلمة. وهنا كده بقى الوقت العجينة بدأت خلاص اتخدمت اهيت، وخلاص خلاص كده خلاص معلش عايزة خدمة تانية اهي. شايفين العجين اهو قدام منكم اهوت خالص، مش عايز اي حاجة خالص. وهنا كده خلاص خلاص كده العجينة اتخدم اهوت مع حضراتكم. وهنسيبه بقى، هنبدأ نسيبه ونغطيه شوية عشان يخمر، وبعدين نخش على المرحلة التانية، مرحلة التقطيع، وهنوريك كل حاجة كل حاجة بأوانها كده. كده يا جماعة العجين اهو بسم الله ما شاء الله خمران اهوت. وهنبدأ نقطع اهوت بسم الله، هنبدأ نقطع اهو. نبدأ طبعا نقطع اهي بالطريقة ديت. تعالى الجهاز شوية يا حاجة عشان الصورة تبقى واضحة اهي. بنقطع ايه يبقى كله قطع زي بعضها متساوية كده. نقدر نتحكم فيها زي ما انا عايز. انا بقطع بالطريقة دي، في ناس تقدر تقطع بطريقة تانية، بس هي دي الطريقة اللي أنا اتعلمتها، بعرف أقطع بالطريقة دي كده. ده احنا بنحط على صينية زي ما انتم شايفين كده، ومرشوشة دقيق زي ما انتم شايفين كده. هنقطع هو خمران اهوت بسم الله ما شاء الله، ونبدأ نمسكه نقطعه كله بالطريقة دي اهي. ونبص بقى كده هو خمران، بس يريح بعد التقطيع، هيريح حاجة بسيطة، وبعدين تبدأ تشتغل فيها على طول. وهنوريكم بقى على طول أول بأول بعد التقطيع هنعمله ازاي ونفتحه ازاي كده يعني، ونخبزه ازاي كمان. كل حاجة سهلة يعني. ده طريقة العيش البلدي بتاعنا الفلاح. طبعا الحاجة أم أسلامة اللي بتصور بقى دلوقتي، معرفش بقى التصوير بتاعها هيبقى عامل ايه. وكده يا جماعة العجينة اهوت بعد ما خلص تقطيع قطعناه في الصينية زي ما انتم شايفين كده، وبالقطع المتساوية ديت زي ما انتم شايفين كده. وهنبدأ نغطيه وهنولع غطي كده يا حاجي، وهنبدأ نولع الفرن الغاز ده اهو. فرن غاز اهوت، هنبدأ ده اللي هيتعمل فيه العيش بتاعنا اهو، العيش الفلاحي بتاعنا ده اهو. وادي طبعا المكنة وشغل اللي هو شغل بيتي يعني. وادي العجين متغطي اهوت، وهنبدأ نولع ونشتغل ان شاء الله دلوقتي، ونوريك كل حاجة بالتفصيل. يلا. وهنا يا جماعة دلوقتي احنا ولعنا الفرن اهوت، وهنبدأ نمسحه بحتة شريطة كده اهو زي ما انتم شايفين كده، عشان لو في تراب في حاجة نمسحه كده بالطريقة دي. نمسحه كويس. أهم حاجة مسحة الصاجة ديت طبعا الشريطة مبلولة مية اهي. هنبدأ بقى الفرن حلو اهوت، وهنبدأ ننزل
لا انت شكلك عشان اعمل ايه؟ هذا شكله مش قابل اهو. شغل فاخر من الاخر. استنى من عين شويه ما تضيعش الوقت. ماشي يا حبيبي. ده العيش البلدي بتاعنا اهو. بسم الله. شيل السكر دي طلعها اهو. وادي يا جماعه اهو بتخبز بالطريقه اللي انتم شايفينها دي اهي. ده اسمه عيش بلدي او فلاحي زي ما احنا بنسميه اهو. بتخبز بالطريقه ديت على فرن، ده فرن غاز، وزمان كنا بنعمله على الفرن البلدي اللي هو شغال بالحطب. طبعا كان بيبقى احسن وطعم وكل حاجه. فرن البلدي ده كان مفيش زيه خالص، بس هو فين الوقت ما عادش حد بيشتغل خالص في الفرن اللي هو بالحطب ده. وادي اهو العيش اهو، وبنفرده زي ما انتم شايفين على المكنه اهو بالطريقه دي. طريقه فرده وخبيزه اهي. احنا كلنا هنا بنساعد بعض، والحاجه هي شغاله هي الله يديها الصحه اهي. ايد الحاجه اهي شغالين بالطريقه دي زي ما انتم شايفين كده. كل حاجه طلعت حديثه يا جماعه، ديت هي فادت الانسان بس خلتنا يعني نسيب الاصل بتاعنا اللي هو الفران البلدي اللي كانت شغاله بالحطب. كل الوقت عاد شغال بالغاز والبوتاجازات والحاجات ديت اللي هي الايه الحديثه. وادي اهو بالطريقه دي. طبعا يا جماعه العيش بتاعنا اهوت، احنا بعد ما خلصنا ادي العيش اهوت الفلاحي بتاعنا الجميل بتاعنا اهوت اهو. بعد ما خلصنا ادي زي ما انتم شايفين كده. بنسيبه بقى، ما بنعبيهوش يا جماعه لما يبرد خالص خالص، بعدين نعبيه بقى. بيفضل ممكن يفضل 10 ايام 15 يوم لما يخلص اهو، لانه ناشف اهو يابس اهو كده. بسم الله ما شاء الله. ده هو ده الفايده دي اهو. العيش البلدي بتاعنا ده اهو الفلاحي اهو. ادي الفيديو بتاعكم النهارده، وما تنسوناش طبعا بالاشتراك وتفعلوا زر الجرس ويوصلكم فيديو جديد من هنا. وعملنا شويه برضه عملنا برضه شويه بيضه هم اهو. ده بيض بلدي معمول بالسمنه البلدي يا جماعه، وابابيل برضه بسكر وسمنه وكلام من ده. عملناهم ايه، بنحب احنا ناكل الحاجات ديت ايه مع العيش البلدي ديت. والوقت خلاص الفيديو بتاعكم انتهى، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.